بسم الله الرحمن الرحيم، يعطيكم العافية. اليوم إن شاء الله رح نتعلم طريقة إيجاد النسب المثلثية بواسطة الأصابع والزوايا اللي هي 0 و30 45 60 و90. زي ما أنتم ملاحظين في عندي اليد اليمنى ورقمت الزوايا من الصغير للكبير، لاحظوا بهذا الشكل 0 30 45 90 60 بعدين 90. والقاعدة اللي راح أستخدمها حتى أوجد الزاوية، جيب الزاوية، أول إشي ندخل للجيب، إحنا بدنا نوجد النسب المثلثية، الجيب والجتا والظل. هلا لو بدنا نوجد الجيب راح نستخدم القاعدة اللي هي الجذر التربيعي لعدد الأصابع اللي على يسار الزاوية على 2. طيب خلينا نطبقها على الزوايا كلهم حتى نوجد جيبهم عن طريق الأصابع. ناخذ الزاوية 0، الجذر التربيعي لعدد الأصابع اللي على يسار العدد الصفر، كم عندي إصبع؟ ولا إصبع، إذا الجذر التربيعي للصفر على 2، الجذر التربيعي للصفر 0 على 2 يعني 0. إذا جيب الصفر يساوي 0. ناخذ ال30، ال30 الجذر التربيعي لعدد الأصابع على يساره، العدد كم عندي إصبع؟ إصبع واحد، إذا الجذر التربيعي لواحد على 2، والجذر التربيعي للواحد 1 على 2، إذا جيب ال30 يساوي نص. ناخذ ال45، ال45 بدنا الجذر التربيعي لعدد الأصابع اللي على اليسار، هاي عندي كم إصبع؟ 2، إذا الجذر التربيعي ل2 على 2. هلا الجذر التربيعي ل2 على 2 لو ضربت في جذر 2 بسط والمقام راح تعطيني هي نفسها 1 على جذر 2. ممكن إني أنا أشوفها بهذه الصورة أو بهذه الصورة نفس الشيء. إذا الجيب ال45 اللي هي 1 على جذر 2 أو جذر 2 على 2. ناخذ الزاوية 60، الجذر التربيعي لعدد الأصابع اللي على يسار الزاوية، يسار الزاوية عدد الأصابع 1 2 3، إذا الجذر التربيعي للثلاث على 2، وهي جيبها جذر التربيع، جيب ال60 يساوي جذر الثلاث على 2. ناخذ الزاوية 90، الجذر التربيعي لعدد الأصابع على يسار ال90 اللي هي 1 2 3 4، إذا جذر التربيعي للأربعة على 2، الجذر التربيعي للأربعة 2 على 2 رح يعطيني 1، إذا جيب ال90 رح يساوي 1. الآن لو بدنا الجتا للزاوية رح أستخدم القاعدة الجذر التربيعي لعدد الأصابع على يمين الزاوية على 2. تمام، يلا نبلش في جتا الصفر. جتا الصفر، هاي الصفر على يمينه كم إصبع؟ 1 2 3 4، إذا بكتب الجذر التربيعي للاثنين رح يعطيني الجذر التربيعي للأربعة رح يعطيني 2 على 2 رح يعطيني 1. هلأ جتا ال30، ال30 هي الجذر التربيعي لعدد الأصابع اللي على اليمين 1 2 3، إذا الجذر التربيعي للثلاث على 2، وجتا ال30 جذر التربيعي للثلاثة على 2. هلا نيجي لل45، ال45 بدي عدد الأصابع اللي على يمين الزاوية يعني 1 2، إذا الجذر التربيعي ل2 على 2، وحكينا هي نفسها 1 على جذر 2. نيجي على ال60، الجذر التربيعي لعدد الأصابع على يمين اليمين، لاحظوا اللي هو 1 على 2، إذا الجذر التربيعي للواحد على 2 واللي هي نص. آخر زاوية اللي هي 90، الجذر التربيعي عندي عدد الأصابع، كم عندي إصبع على اليمين؟ الجذر التربيعي لعدد الأصابع على يمين 90 صفر، إذا الجذر التربيعي للصفر على 2 رح يعطيني 0 على 2 ويساوي 0، إذا جتا 90 يساوي 0. الآن لو بدي أستخدم الظل هو تان، راح أستخدم القاعدة الجذر التربيعي لعدد الأصابع على يسار الزاوية على الجذر التربيعي لعدد الأصابع على يمين الزاوية. ناخذ الصفر، أي الصفر الجذر التربيعي لعدد الأصابع اللي على اليسار 0 على عدد الأصابع اللي على اليمين، لاحظوا 1 2 3 4، إذا على 4 جذر التربيعي للأربعة، فبطلع عندي 0 على 2 واللي هي 0. ناخذ ال30، الجذر التربيعي لعدد الأصابع على اليسار، إذا الجذر التربيعي للواحد، وعلى اليمين كم إصبع؟ 1 2 3، إذا على جذر التربيعي للثلاث رح يعطيني 1 على جذر الثلاث. ناخذ ال45، جذر التربيعي على اليسار إصبعين،
إذا الجذر التربيعي ل2، وعلى اليمين أيضًا إصبعين، إذا الجذر التربيعي ل2 رح يعطيني الجذر التربيعي ل2 على الجذر التربيعي ل2 رح يعطيني 1. ناخد ال60 اللي على اليسار 3 أصابع، إذا الجذر التربيعي ل3 على اللي على اليمين إصبع 1 على 1 رح يعطيني الجذر التربيعي ل3. ناخد التان أو الظل ل90، الجذر التربيعي لعدد الأصابع اللي على اليسار يعني الجذر التربيعي ل4 على عدد الأصابع اللي على اليمين 0، جذر التربيع لل4 2 على 0، فبتكون عندي كمية غير معرفة.